مرحبا شباب، تحياتنا لكل متابعينا من خلال قناتنا على اليوتيوب، قناة علي الساد المكتوب باللغة الإنجليزية، وعلى الفيسبوك من خلال البيج بلابل علاوي علي الساد. أصدقائي وأعزائي، هذا الفيديو توضيح يخص طريقة استعمال الفحم للبلابل وشلون نقدمه لهن. طبعا أنا منزل فيديو تقريبا قبل أكثر من سنة بهذا الخصوص، موجود هسه عندكم قدامكم صار بالشاشة. فهواية من الأصدقاء استفسروا إنه كلش قد نقدمه وشلون طريقة الاستعمال ويا من نقدمه وشنو نوع الفحم إلى آخره. احنا هذا الفيديو راح نجيب بيه على كل هاي الشغلات. أول ما نبدي إنه الفحم مثل ما جاي تلاحظون فحم عادي، يعني ماكو فحم معين. الفحم نفسه اللي يستخدم للشوي للنرجيله، يعني الفحم ماكو اللي جاهز، هذا اللي ينباع، وكو الفحم هذا اللي بالباكيتات، اللي المربعات الى اخره. يعني اي نوع فحم، المهم هو فحم خشبي مو حجري، فحم خشبي مثل ما جاي تلاحظون. هذا الفحم كله يستعمل الهاي. طريقه الاستعمال مالته عندنا هنا الأكل مال البلابل، إذا كنت تقدم بروتين واحدة أو إذا كنت تقدم خبطة، تجي تجيب قطعة من الفحم. هذه القطعة تبرشها هيجي فوقها، تبرشها بهاي الطريقة. بهاي الطريقة تبرشها، تقدمها إلهن، تقدمها لطيورك، يعني يكون بقد البروتين البلت. تحاول تسويها القطع مالتها هاي بروتين البلت، فحم وياه. الطير راح يجي هو ياخذ من الفحم اللي يحتاجه. الطيور إلها قدرة تعرف شنو علاجها، تعرف شنو تحتاج، فراح يجي الطير راح يشوف فحم بالطاسة مال الأكل مالته، هو راح ياخذ كفايته. التقديم هاي الشغلة تسويها مرة واحدة بالشهر بس، تخلي له هذا الأكل وياه يومين، بعدين تبدل الأكل بأكل جديد. يومين يعني يبقى هاي الوضعية وتبدل الأكل بجديد. الطير راح يجي ياخذ كفايته من الفحم. طبعا أنا ذاكركم فوائد الفحم كلها. راح يتغير عندك الضروق مال الطير مالتك، فماكو أي مشكلة. وملاحظة تتقدم لكل الطيور مو بس البلبل، إذا عندك حسون، كناري، طيور حمام، دجاج، ماكو مشكلة، كلها تقدم له. راح يتغير عندك الضرق مال الطير، فماكو أي مشكلة بهذا الشيء. إن شاء الله استفادتم من الفيديو، تحياتنا لكم.